اخيرا لقيت شغل يا جماعه، راح اصير غني وراح اتزوج. اشتغلت مندوب توصيل ويا توترز. زميلي، شلونك كابتن؟ صير بس تنطيني كورس شلون اقود دراجه. انا متعود على الدراجات الجبليه، هاي ما اعرف لها. حلو، زين ما يصير تخلي لي شروخ؟ يصير. ابشركم يا جماعه، تعلمت السياقه. راح اروح اجيب الطلب. شعارنا التوصيل السريع. ها قلبي، دزيتي الصور؟ اشوفهم واروح استلم الطلب. لا، شنو اقول 100 واني بالشارع؟ الله يساعدك كابتن، بس شيء اذوقه، اخذ للزبون يطلع الاكل ما طيب اتفشل وياه. انا على مود الزبون. الحمد لله والشكر، كان كنت لفة الزبون. يلا وصلت. على قلبي. بس يعني واذا تاخرت عليك تدق تدق تدق، يعني ما حلوة الملحة حبيبي. تفضل، تغدى يمنا، تغدى يمنا. ماشي، زين، المعضل يعني هيبة المعضل تشيله، والله ما يصير. اكل عادي وياكم؟ تفضل، بس تقيمني 5 نجمات اذا اكلك. هذا. تفضل، بس قل لي تحب الصدر لو الزرور؟ انت مرتبط؟ احسن، مرتاح. حسيتك مطلق اربع، وانت ايش قدوتك؟ هو هو. بس احسك وسخت الكرسي، اذا وسخت الكرسي امها حتقتلنا. عندك تشيس بس اخذ سفري؟ بس والله واحد لبن، حط لي جوا باطي. لا تنسون تقيموني 5 نجمات. هالخدمات بس موجودة يوم تطبيق توترز.